مبروك مبروك المنتخب الوطني، مبروك السي طارق السكتيوي، مبروك علينا كاملين التاهل الى نصف النهائي. اول منتخب كيتاهل نصف النهائي. المنتخب الوطني اليوم ربح واحد الحصة اللي صغيرة ديال 1-0 امام المنتخب السوري. فاللي كيهمنا هو التاهل، تاهلنا. بعض الجماهير كنشوفهم مقلقين من 1-0، يعني النتيجة بالنسبة لهم قليله. انا تنقول لكم نعلو الشيطان، يعني كنا لاعبين ضد واحد المنتخب اللي ماشي ساهل، منتخب اللي عنيد، منتخب اللي شرس، كيلعب بواحد الطريقة حتى هو تبارك الله ما شاء الله. اللي كيهمنا اليوم هو شفنا المنتخب الوطني، شفنا فيه ديك الشوفه اللي كنا متعودين عليها، كنا كنشوفوه بها، والطريقة ديال اللعب اللي لعب بها اليوم المنتخب الوطني مغايرة بشكل كبير على المباريات اللي دازوا من قبل. فكنتمنى من بعض اللاعبين اللي كانوا ناقصين اليوم، حنا ما نطيحوش ال moral، يجمعوا راسهم معنا شي شوية، وحظ موفق، حظ موفق ان شاء الله في المقابلة الجاية اللي غادي نلعبوا ديال نصف النهائي. كنتمناو ندوزو لل finale ان شاء الله ونجيبوا هذا الكاس هذا ونفرحوا به كاملين، وديما مغرب.